نسلم على الحبيب، نحكي على راجل كسيب. بعد ما تسمع الحكاية ما تقولش موضوع عجيب. انا شفت ناس بالشوم تاكل الحب اليوم. ده انا كنت شادد حيلي كانوا الصحاب بالقوم. في الشدة ما في حد اليوم. ورجع لي تاني القرش، رجع الكلاب بتحوم. وهنبدأ الحدوتة اسمعوا صح النوم. وهنبدأ الحدوتة اسمع وصح النوم. بدأت حكايتي الجدع أول ما كبر أول ما فرق. خطر في وشه الشنب مثل شفت وكمان تخن صوته. أبوه عمل له بطاقة في دور قبل ما موته. في الدنيا بيبيعنيش يا ناس بمزاجه وشروطه. ده كل من له حبيب في يوم حبيبه يفوته. ده كل من له حبيب في يوم حبيبه يفوته. دور السوق اتفتان والورث مش مجان. لازمك فلوس علشان تخلص الأولاد. تفرق ودروتها ده سندك اللي كان. افتكروا بالرحمن لو كنت المشتاق. ده واحد ملوش اخوات لا ولد ولا حتى بنات. بس امه كانت عايشة بتسنده بالدعوات. استلم المتفتان من قبل كشاف. وخد الفلوس واختفى وصرفها على اللذات. حال أمه كان من بعده ازاي ما تسألوش. ماشية تدور في الشارع وسط الناس والوش. ودموعها كانت على عينها زي ما بيتشافوش. ودموعها كانت على عينها زي ما بيتشافوش. قول كده 6 شهور انسان خاين مغرور. نازله دموع على الخد تغلي يا ناس وتفوت. امه فقدت نظرها تعيش في الضلمه مش النور. امه فقدت نظرها تعيش في الضلمه مش النور. ناس ناس ورجع لأمه ندمان من بعد ما غاب فترة طويلة. مشتاق لحبك يما ونفسي أنا أدخل بيت العيلة. امه قالت هسامحه ابني وهدى وجرحه. متطبطب على الخدود علشان نفتكر ملامحه. وانت لسكت هيدعها المصلحة تسمع مني. فرحتي لما فرحك بعد ما نظري خلص راح مني. هاتلك عربية تجيب لك اسمه وصويا ضمانة قلبي. ادعي لك صحة ومال راحة بال وتعيش مدبي. وجابت له عاطفة عروسة يقول لا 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 مش لازمني. جابت له عروسة فعروسة يقول لا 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 مش لازم تشوفني. اللي حصل يا طلة اتلم على الصحبة الضالة. دخان يشرخ في الصدر يضحك بيقول اسم الله. كتب نور فعلا تانية وقالت رحنا معاه مش حلة. شات في العهد وكله انا ولا واحد كلا. تاني يوم صحى كده من لقى نفسه ناس فعلا متجوز. راح شاف الحرمة وراح عالبيت ورجع مخنوق ومتجوز. قال لها يابا اتجوز تاني ناس زي من غير تتجوز. كانت خضرتها بنت وما تعرفش انه خلاص اتجوز. البت عاشت في نور البيت وحبة حبة. وقالت له ده انا مش هتلمسني اكتب لي شقة. الام بصرخة تقول ضنايا والنبي يقول لا لا كفاية. ماضي مراتي بسببك نتعارك الليلة معايا. هتسيب البيت الجميل وتروح تعيش في دار العالم. هتسيب البيت الجميل وتروح تعيش في دار العالم. الام بتبكي من دموع الام بتداري الام. الابن يقول يا ناس خلاص ده الحكم على الام اتحكم. شكله مطار الرعاية وسبب في نص الطريق. قال لها روحي وكفاية انت بتمشي لي بالبطيء. ده مكمل طريقها مش ارتاح ومضايقها.